Coucou tout le monde، مساء الخير عليكم ومرحبا بكم في قناتي. ان شاء الله راكو كاع بخير بصحة جيدة. كيما راكو تشوفوا، اليوم نروحو نديرو التيراميسو الاصلي الايطالي، donc محبوب الجماهير، بزاف بزاف يحبوا هذا ال dessert. Donc نروحو نديروه بالطريقة الاصليه، يعني ماشي un faux tiramisu، ماشي ب la chantilly وال fromage régime et tout وال caramel. نروحو نديروه الاصلي ويخرج رائع ناجح من اول تجربه. تاشو لازم ديروا كيما درت. Voilà، نروح نبداو على بركة الله. هنا عندنا ثلاثة صفار تاع البيض ونشدو نصف كاس تاع السكر، نروح نخلطو بال fouet. ما تنساوش bien sûr la vanille liquide، la vanille liquide. تروحو تخلطو بال fouet، تخلطو تخلطو حتى تشوفوا بديك اللون ديال هذا الخليط تبدل والسكر بدا يذوب شويه. كي تشوفوا بلي بدا يذوب، تروحوا تشدوا كاسرونه، ديروا الماء، تخليها تخل فوق النار، وتشدوا هذا ال bol ديروه فوق هذاك الماء au bain-marie. نروحوا نضيف نكملوا نذوبوا هذاك السكر حتى يولي ذائب والخليط ديالنا يولي ابيض. Donc الصورة راهي تحضر دوكا. خلاص، نروحوا نديروا la deuxième étape. نروحو نشدو كريمة السائلة اللي تجي 35% مواد دسمه. Donc هاد la marque بطوش، على بالكم بليك رائعة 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 رائعه. نروحو نشدو كاس ونصف، نديروه dans un saladier، تحبوا ديرو بال pétrin ولا بال batteur، ونديرو 4 مغارف تاع السكر ناعم، و bien sûr ولا حبيتو تضيفو la vanille، c'est au choix. نروحو نخلطوها حتى تولي comme une mousse، ونشدو 300 غرام كريمة الماسكاربون. انا donc هنا عندي 300 غرام، وزنتهم وحدي، donc ما وريتلكمش، mais عندي 300 غرام. نروحو نديروه dans un saladier ونكملو نخلطوه هكا باش ما تقعدناش هكاك هذوك les grumeaux. تسمى على بالكم la mascarpone كي ما تحركوهاش bien تجي عندها هكا هذوك الفقاعات. ونروحو نضيفو الخليط ديالنا اللي يجي صفار البيض مع السكر اللي ذوبناه على حمام مائي. نروحو نخلطوه la mascarpone ونضيفو شويه، هنا نضيفو شوية vanille ونضيفو قهوة اللي ذوبناها بالنيسكافي. انا ما كانش عندي بزاف نيسكافي، ما كانش عندي بزاف، درت قهوة وماء ونيسكافي. نتوما ولا عندكم نيسكافي بزاف في الدار، ديروا juste نيسكافي والماء. Voilà، هكا نروحو نخلطوه bien حتى يتجانسوا. يعني الصورة راهي تهدر، تشوفوا بعينيكم تفهموا normalement. Voilà، هكا تحصلوا هذا القوام. Voilà، donc شديت القهوة ديالي اللي درت une قهوة عاديه، ضفت شوية ماء وضفت نيسكافي باش يجي بزاف، sinon ما تكفينيش. قلت لكم نتوما ولا عندكم une نيسكافي بزاف ديروا. Voilà، نروحو نضيفو هذه القهوة للخليط ديالنا باش تروح رائحة البيض. Bien sûr نيسكافي يجي عنده ريحه شابه. ونضيفو la vanille، bien sûr la vanille liquide. Voilà، نروحو نخلطو هكا. Entre-temps تكون la mousse ديالنا، la crème liquide ديالنا طلعت هكا بهذا القوام. لازم تجي هكذا ناجحة هكا تطلع bien، sinon ما يشدش روحو. لازم تحصلوا على هذا القوام، sinon c'est pas la peine تقولوا بلي كي الوصفة ديالي ناجحه، لازم. Voilà، هذا la crème liquide متوفرة في les supérettes، يعني تقدروا تلقاوها، ما تقولوش ما نلقاوهاش، parce que شريتها هي هكا ça fait pas longtemps، واحد السمانه. Voilà، après كي خلطنا كلشي هكا هكا، bien sûr نروحو نجوزو l'autre étape اللي هي المونتاج تاع ال dessert ديالنا. شفتوا هذا القوام لازم يكون هكا، هذا القوام تاع الكريمة تكون هكا، sinon ما تقولوش نجحنا التيراميسو ديالنا et tout. هادو les boudoirs donc تقدروا ديروهم في الدار. Après نوري لكم وصفه، انا قررت نديرهم في الدار، ما نعاودش نشريهم، بزاف غاليين، donc نعاود نديرهم في الدار. C'est bon، c'est fini، ما نشريهمش. نروح نديرو une première، نشمخهم في الكافي. انا درتهم donc هاد la marque، درتهم في القهوة هكا الداخل directement، تشمخو rapide، ما خلاونيش même pas الوقت نحيهم، donc يشربوا بزاف بزاف. وكاينين هادوك الاخرين اللي درت deux marques هنا، درتهم ça va، يشدوا روحهم. Voilà، donc نتوما كي تروحوا ديروا في القهوة لازم تكونوا مزروب rapide، voilà، باش تنحيو les boudoirs ديالكم باش ما يشمخوش مليح، parce que كي يجيو بزاف بزاف معمرين بالقهوة c'est pas ما يشدش روحو bien quand même. Donc درت هكا deux étages. نتوما تقدروا تستعملوا moule اللي حبيتو ولا des petits moules كيما حبيتو، des verrines، المهم هي la recette. Voilà، ان شاء الله تجربوها، ان شاء الله عجبتكم الوصفه. انا لقيتها وجربتها وبارطاجيتها معكم للافاده باش تكون وصفه مضمونه ومجربه، يعني باش تستفيدوا. شكرا.